السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير كما ديما نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله اليوم غنصاوب معكم كيك الشوكولا المرمل اللي كيجي مرمل، كيك تركي راه معروف غني عن التعريف، وانا زدت عليه بعض الاضافات. هانتوما البنات كي كيجي راه كيجي هائل. الا بغيتو تعرفوا المكونات تبعوا معايا هذا الفيديو حتى الاخر. المقادير كالتالي البنات والدراري. انت الدراري كيقول علاش كتقولي البنات والدراري. 3 البيضات بحرارة المطبخ، كأس عنبة سكر خشن أو سنيدة، نصف كأس زيت، قبيصة ديال الملحة، شوية الملحة، نصف كأس حليب، كأس ونصف الدقيق الأبيض أو الفورص، وكنحتاجو 2 معالق كبار ديال الكاكاو و2 ساشيات ديال خميرة الحلوى، هادو بما يخص الكيك ديالنا. وبالنسبة للسقي كنحتاجو دانون كراميل كما كان النوع ديالو، 2 دانون كراميل أو 1 كبير، وكنحتاجو كاس لاروب ديال الحليب، هادو غادي نسقيو بهم. بالنسبه للطبقه ديال الشوكولاته ديالنا، صوص الشوكولا اللي غادي نطبقوه على الكيك من الفوق، كنحتاجو شوكولاته سوداء اللي غادي ندوبوها بشويه الزبده وشويه الحليب، وكنحتاجو بسكويت كما كان النوع ديالو ديال الشوكولا. انا خديت كوكيز اللي معروف ديال درهم البنات، شوكولا بالكاكاو، بسكوي كما كان النوع ديالو، المهم يكون اسود، يكون بالكاكاو. صافي البنات نبداو نصاوبوا الكيك ديالنا دابا. كنديروا 3 البيضات، كنضيفوا شويه ديال الملح، وكنضيفوا السكر الخشن ديالنا، صافي كنخدموا السكر مع سنيده حتى كيتضاعف الحجم ديالو، من بعد كنزيدوا المكونات الاخرى. صافي من بعد كنبداو نزيدو الزيت تدريجيا، كنزيدو الحليب ديالنا، من بعد ما زدنا الحليب كنضيفو الطحين ديالنا والكاكاو، وكنضيفوا الخمارات ديالنا. البنات النصيحه باش يصدق لكم الكيك، ديما غربلو الخميره مع الخميره والطحين والكاكاو، ديما يتغربلو. في هاد الاثناء البنات كنكون ديجا شعلت على الفران ديالي باش يسخن ليا. كنبدا نخلط، راه كتجي البنات خفيفه
كتجي زوينه شكلا ومذاقا، وراه كطيب دغيا البنات، ماشي بحال الكيك الاخر العادي. هذه راه دغيا كطيب ميم طون، عندك ثلث ساعه حتى لنص ساعه، الماكسيموم نص ساعه في الفران كاع. كنخرجوها هانتوما البنات كيفاش كتجي، كيجي القوام ديالها خفيف، حيت هي كتجي خفيفه. صافي من بعد كنجيبو مول اللي كيدخل الفرن، كندهنوه بشويه ديال الزبده. انا هذا واخا ما كيلصقش ليا، ولكن كندهنو سورتو الا كنت ندير فيه الكيك كندير فيه شويه الزبده. وكنجيبو هنا شويه ديال الكاكاو وكندردرو هنا، هو اللي كنديرو بلاصه الطحين. كنجيب الكيك ديالي، كنكون خلطت العناصر مزيان، الطحين تخلط مزيان، وكندير الكيك ديالي. صافي البنات كنسرحو الكيك ديالنا على هذا الشكل حتى ياخد الشكل ديال المول ديالنا. راه كيتنفخ. صافي كندخلوه للفرن على درجه حراره 170، الوقت من 20 حتى 30 دقيقه على حسب الفرن البنات. المهم ما تخافوش، فاش توصل 20 دقيقه راه تطلعوا عليها، راه ما تهبط لكم ما والو، غيكون خاصها غير شويه تزيد دير الزيت تحمر ولا شي حاجه. هي راه 20 دقيقه كطيب، يعني داك 10 دقائق غير ديال التحمار باش تحمر لينا شويه. صافي البنات بالنسبه اللي عندها الفران ديال الضو، بالنسبه اللي عندها الفران العادي راه تشعل الفران على درجه حراره متوسطه، ومن بعد 20 دقيقه هذه تحل عليها وتطلعها الفوق باش تحمر لها. هنا بالنسبه لصوص الشوكولاته، بالنسبه لصوص الشوكولاته كنحتاجو نص كاس ديال الحليب، معلقه كبيره ديال الزبده، معلقه صغيره ديال الكاكاو، كنخليو الخليط ديالنا يغلى. فاش كيغلى الغليه الاولى كنلوحو معلقه ديال الطحين وكنلوحو الشوكولاته ديالنا السوداء. ها هما المكونات ديالنا غلاو، كنزيدو معلقه طحين كبيره. من بعد كنبدا نضيف الشوكولاته ديالي، الشوكولاته ديالي فاش كنضيفها كنبدا نحرك شويه على النار. فاش كتبدا تذوب ليا صافي كنحيدها من فوق العافيه. صافي وكنبدا نحرك فيها هكا حتى كتذوب بوحدها، حتى داك الشوكولاته كتذوب لينا بوحدها. الا بانت لينا صوص الشوكولاته ديالنا ثقيله بزاف كنزيدوا الحليب، نقدروا نزيدوا شويه الحليب في الاخر حيت باقي هذه تبرد لينا وهذه تجمع راسها. صافي البنات هذه هي صوص الشوكولاته ديالنا، باقي هذه تقال لينا مزيان. وباش نتفاداو داك التكتلات اللي كيكونوا لينا في الصوص غادي نصفيو الصوص ديالنا. صافي البنات ها هي كما كتجي كتشوفوا
كنخليوها تشد فراسها شويه، ما كندخلوهاش للثلاجه، كنخليوها على برا بما طابت لينا الكيك ديالنا وكنخويوها عليها. كنوجدو باش غادي نسقيو الكيك ديالنا، كنديرو ضامن كراميل ديالنا او فلون اللي كان، كنزيدو عليهم كاس لاروب ديال الحليب، كنقدروا نديروها في زلافه ونخلطوه ماشي مشكل. انا درت هاد الطريقه حيت سهله بحال هكا. كنحركو مزيان حتى كيولي بهذا الشكل. نكمل كيفاش كيجي بحال هكا. ها هو الكيك ديالنا البنات من بعد ما جبدناه كيفاش كيولي. كيجي هائل زوين، كيجي منفوخ. كنجيبو شي كياضو او عود ديال البغوشات وكنثقبوا الكيك ديالنا محدو سخون. بحال هكا. كما قلت لكم راه كيوجد دغيا 30 دقيقه فقط في الفرن. كنجيبو ضامن كراميل والحليب اللي سبق لينا وخلطناهم مزجناهم مع بعضياتهم وكنسقيو بهم. كنسقيو بهم الكيك ديالنا مزيان. ما تخافوش البنات راه كتشرب. حنتي سخونه كتشرب لا سميتو مزيان. كنكبو النصف في الاول وكنخليوها تشربو مزيان. من بعد ما كتشربو كنعاودو نضيفو عليها النصف الاخر. صافي البنات كنسقيوها كنخليوها تشرب واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق باش تشرب لينا الخليط كله. عاد نطبق عليها صلصه الشوكولاته ديالي. صافي البنات ها الكيك ديالنا من بعد ما خلينا واحد 10 دقائق تشرب لينا الصوص. كما كتشوفوا داك التفرتيس ديال الفلون اللي درت انا كنضلها بالفلون احسن من دانون. الفلون كيبقاو داك الطريفات ديالو وكيبقاو في الكيك زوينه. فاش كتعطي الكيك كتحسي بداك الطريفات ديال الفلون. الفلون كيعطيه واحد المذاق خاص. كنجيبو الصوص ديالنا. شوف الصوص ديالنا ولات ثقيله كنصبوها. كنوزعوها على جميع الكيك ديالنا. كنوزعو الصوص ديالنا على جميع الجوانب بحال هكا. صافي بيسكوي اللي سبق ليا وريتكم انا طحنته حتى ولا مرمل مزيان البنات. كيجي مرمل. وكنجيو كنبداو نديرو البسكوي ديالنا فوق الكيك حتى كنغطيو كاع الكيك ديالنا مزيان. صافي البنات هنا من بعد ما كملت تغطيه الكيك ديالي كلها بالبسكوي
كنجيب واحد المعلقه على الظهر ديالها، كنبدا نسرح بحال هكا، ما كنضغطش غير كنسرح باش ما يبقاش ليا البسكوي من الفوق شي طالع شي هابط بحال هكا. البنات كما قلت لكم ما كنحاولش نضغط باش الصوص ديالنا ما تطلعش لينا للفوق، غير كنقاد فقط. صافي كندخلوها للثلاجه البنات، كنخليوها تقريبا واحد ساعه ديال المكانه حتى لساعتين، عاد كنخرجوها ونقطعوها ونقدموها بالصحه والراحه. كما كتشوفوا البنات ها هو الكيك ديالي من بعد ما خرجته من الثلاجه. شوف كيفاش كيجي، راه كيجي رطب وهشيش. كنتمنى يعجبكم وتجربوه. الى عجبكم هذا الفيديو ديروا لي لايك وخليوا لي كومونتير وتابوناو معايا في لاشين، وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.